عجوز سوفيتي مجنزر استفاق من سباته غاضبا بعد أكثر من نصف قرن على تصنيعه، ففتك بجيش أوكرانيا وتسبب في مجازر عديدة. مدفع عملاق دوي قذائفه كفيل بدب الرعب في قلوب من حوله، دقيق الإصابة، متوسط المدى، ويستخدم 11 نوعا من الذخائر وعلى رأسها القذائف النووية. ضرباته كفيلة بتدمير معسكرات بأكملها. في هذا الفيديو عزيزي المشاهد نستعرض لك مراجعة تفصيلية لأضخم وأقدم أسلحة بوتين وأكثرها رعبا. مدفع جيتسانت جزار الجيوش. يأتي المدفع بنسختين، الأولى تحمل اللاحقة B وهي النسخة المقطورة من المدفع، والثانية تحمل اللاحقة S وهي النسخة المحمولة، وكلا النسختين تأتيان بالمواصفات الحربية ذاتها مع اختلاف بأسلوب التنقل والتربيض فقط. يستخدم المدفع ذخائر من عيار 152 ملم، العيار المفضل لدى السوفييت وروسيا من بعدهم، والذي تفننوا في ابتكار عشرات الأنواع من ذخائر هذا العيار. البرج يتحرك بزاوية 360 درجة خلال 5 ثوان فقط، وترتفع للأعلى بزاوية 68 درجة، وللأسفل تنخفض بمقدار 4 درجات. وهنا نود التذكير بأن معظم مدافع حلف الناتو لا تستطيع الرمي بانخفاض أكثر من زائد درجتين. ولك عزيزي المشاهد أن تتخيل مدفع جيتسانت وهو يعمل في سفح جبل، ومدفعا أوروبيا في ذات الموقف يشقى طاقمه ليتمكن من ضرب هدف ما في السهل. معدل الرمي يبلغ 8 إطلاقات في الدقيقة، وهو ليس رقما قياسيا لكنه من المدافع ذات المعدلات السريعة للغاية. يمتلك جيتسانت سلاحا رشاشا مرفقا من طراز دوشكا الذي يستخدم ذخائر من عيار 12.7 ملم، ومجهز بقاعدة دوارة ونظام تسديد وإطلاق من داخل قمرة المركبة، وهو مخصص لضرب وحدات المشاة المعادية والمركبات الغير مصفحة ضمن مدى 7000 متر. ترسانة قتال متحركة. يستطيع العجوز السوفيتي إطلاق كافة الذخائر الشرقية من عيار 252، الذخائر الحربية والفراغية والإنشطارية والبيولوجية والكيميائية، وحتى القذائف النووية التكتيكية والذخائر الخارقة للدروع والتحصينات، وأخرى موجهة بالليزر، وحتى القذائف الذكية التي تعتمد على تقنية أطلق وانسى، وسنتطرق لأكثرها استخداما. القذيفة الحرارية التقليدية والتي يبلغ وزنها 54 كيلوغراما ونصف لا يتجاوز مداها 42 كيلومترا، وفي حال استخدام حشوات دفع مضاعفة يمكن أن يصل مدى القذيفة ل 42 كيلومترا. يستخدم المدفع ذخائر تكتيكية بوزن أخف وبمحركات دفع صاروخية يصل مداها إلى 70 كيلومتر، كقذيفة المدى الموسع شديدة الانفجار ذات النسف القاعدي التي يصل مداها إلى 55 كيلومترا. والنسف القاعدي بيس بلايد هي خاصية يتم استخدامها لزيادة مدى القذيفة بنسبة تصل إلى 40% عبر تزويد قاعدتها بمولد غاز أو شحنة نارية تسهم في خلق ضغط معاكس لضغط احتكاك القذيفة بالهواء، مما يوفر لها مدى أبعد وسرعة أعلى. قذائف كراسنبول الموجهة بالليزر، والتي تحتاج إلى مصدر إسقاط ليزري خارجي لتوجيهها، وقد كانت تستخدم للرمايات المباشرة في بدايات استخدام المدفع لكون مصدر الليزر أرضي ولا يستطيع تحديد أهداف خلف الموانع الطبيعية. في وقت باكر من القرن 21 بدأت روسيا بتوسيع صناعة الطائرات المسيرة، وأصبحت المسيرات مصدر الإشعاع الليزري، فأعيد استخدام قذائف كراسنبول بشكل غير مسبوق، لدرجة يمكن القول أنها أصبحت الذخيرة الأساسية للمدفع، خصيصا بعد تطوير محركات صاروخية لهذه الذخائر، والتي يتراوح مداها الأقصى ما بين 45 و60 كيلوغراما، وهي مسافة أيضا غير مسبوقة لذخائر مدافع الهاوتزر حول العالم التي لا تتطلب استخدام حشوات دفع مضاعفة. النسخة جيتسانت اس. يبلغ طول المدفع السوفيتي 12.4 متر وبعرض 3.56 مترا، وارتفاعه لا يتجاوز 2.9 متر، وبوزن إجمالي يبلغ 48 طنا. محمول على هيكل دبابة T-62 الشهيرة،
تأتي بمحرك بقدرة 840 حصانا مربوط بناقل حركة من 7 سرعات، وتم تجهيزها بأنظمة الإغلاق والحماية من الهجمات الكيميائية والنووية. وذات الأنظمة تسمح للمركبة بعبور الأنهار ومجاري المياه حتى عمق 1.8 متر. وتمتلك النسخة S نظام التحميل والتفريغ الآلي، ويقتصر عمل العنصر البشري على وضع القذيفة في درج ملاصق لحجرة الانفجار، ويتولى النظام تعميرها وإخراج ظرف الحشوة الدافعة، ويعمل النظام بسرعة فائقة تصل إلى تحميل وتفريغ قذيفة واحدة كل 5 ثوان. كما يملك نظام اتصالات مربوط بالأقمار الصناعية العسكرية، مما يتيح تحميل الأهداف والتعامل معها بشكل سريع للغاية. والأهم من ذلك، لا مجال أمام الأعداء للتشويش أو قطع اتصالات طاقم المدفع الذي يتألف من 5 أفراد. وهنا تتوفر بالمدفع ميزة أخرى، فبالإمكان تشغيله بواسطة فردين 2، ضابط مدفعية وسائق. وعلى مركبة مجنزرة يستطيع القتال ضمن نطاق 500 كيلومتر بسرعة تصل إلى 65 كيلومتر في الساعة على الطرق الممهدة، وبسرعة 40 كيلومتر في الساعة في المناطق شديدة الوعورة. النسخة جيت سانت بي. تأتي النسخة المقطورة بذات الأبعاد، إلا أن الوزن لا يتعدى 23 طناً، ومزودة بنظام تحميل وتفريغ للمقذوفات نصف آلي. بإمكان أي شاحنة عسكرية سداسية الدفع جر المدفع والتنقل به، وكلما كانت الشاحنة أكبر كانت حمولة الذخائر أكثر. وتفتقر النسخة بي إلى أنظمة التهديف الإلكترونية، مما يجعل معدل الرمي فيها بطيئا نوعا ما، ونسبة الخطأ في التصويب أعلى من النسخة المحمولة. ويعيب هذه النسخة أنها تحتاج إلى وقت طويل نسبيا لتغيير موقعها، مما يجعلها أكثر عرضة للاستهداف من قبل الأعداء مقارنة بالنسخة المحمولة. الحرب الأوكرانية. أعادت الحرب الأوكرانية الروح لمدفع سوفيتي تمت إحالته للتقاعد منذ بداية الألفية الثالثة. ولأن المعركة تطلبت عتادا لا يؤسف على تدميره، لجأت روسيا لاستخدام أسلحتها القديمة. لم يدخل الهاوتزر السوفيتي الحرب الأوكرانية إلى جانب روسيا فقط، فأوكرانيا احتفظت بنحو 60 مدفعا لصالح قواتها المسلحة عقب انهيار الاتحاد السوفيتي، معظمها لا يزال في الخدمة إلى اليوم. وتشير تقارير غربية أن أوكرانيا عدلت مدافعها من عيار 152 إلى عيار 155 للتناسب مع الدعم العسكري الممنوح لها من قبل الولايات المتحدة وأوروبا، إلى جانب روسيا التي تمتلك نحو 300 مدفع جيتسانت من كلا النسختين. يعمل المدفع الذي دخل الخدمة في العام 1955 في العديد من الجيوش حول العالم، حيث تستخدم بيلاروسيا 80 مدفعا، وكازاخستان 40 مدفعا، والجزائر 40 مدفعا، والعراق وسوريا 24 مدفعا لكل منهما. وأنت عزيزي المشاهد، ما رأيك بقدرات المدفع الذي مر على تصنيعه نصف عقد من الزمن؟